الصبح بدا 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 من طلعته والليل دجا من وفرته فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته فأقر رسلا فضلا وعلا أهدى السبلا بدلالته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم بشريعته الله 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 أزكى النسب على الحسب كل العرب في خدمته شعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته شعت الشجر نطق الحجر شق القمر بإشارته الله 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 جبريل أتى ليل الإسراء والرب دعاه لحضرته نال الشرفا والله عفا عما سلفا من أمته فمحمدنا هو سيدنا والعز لنا لإجابته الله